من قلت لي انت هوني معناتها في مطعم المنصوره من وقت المرحوم الله يرحمه سي عيسى. اي نعم، اي سي عيسى بن نصر. قديش عندك من عام؟ عندي 16 عام توا. بارك الله. معناتها قعدت مع البو، توفى البو الله يرحمه اللي هو المالك الاصلي نتاع المنصوره، مطعم المنصوره بالضبط. بعد معناتها قعدت توا مع الوليد، مع الولد. وهو انا من عشرتي القليله بيكم لاحظت اللي هو يقدرك ياسر. بالطبيعه هو راجل طيب برشا، وحتى ولده زاد معناها كيما الوالد نتاعو. الطيبه بالوراثه تقول انت. اكزاكتومون. هي خويا ربي يطول عشرتكم وربي يفضلكم. محليها القعده بحذاكم. هاني القصر في الوقت حتى لين شيف. هاي سامحني شيف عايشك. تفضل. عسلامة. انتم هوني مرحبا يا مرحبا. احنا مازلنا في قليبيا وفي مطعم المنصورة اللي هو مطعم حلو مزيان برشا، فيه مناظر طبيعية خلابة. احنا توا جينا في وقتك اللي البحر هايج وفما برشا ريح، ما هو في الصيف بدعة جنة ربي على الأرض. اليوم باش نتقابلوا كالعادة مع شيف محمد باش نشوفوا شنو محضر لنا. احنا اقترحنا عليه انه يحضر لنا ديني او شونديل. كم احنا نخدموا برشا، ستريسي برشا، تحس انه العائلة معناتها في تونس اللي هكا بعدت على بعضها شوية. حبينا نقولوا علاش ليه. نهار السبت الناس الكل عشية ما تخدمش، المرأة تروح لدويرتها تحضر امورها، تحضر روحها، تعمل دي بتي بلا باهين حلوين لراجلها اللي يقعدوا نهار السبت في الليل يتعشاو دي شونديل، تسمع كلمات حلوين، كلمات مزيانين، هكاك العلاقات تتقوى والأسرة التونسية إن شاء الله تكون بألف ألف ألف خير. يجينا نتبعوا يا نساء، تبعوني شوفوا مع بعضنا شنو محضرنا شيف محمد اليوم للديني وشونديل. اهلا وسهلا بيك شيف محمد مره اخرى. سافا؟ الحمد لله. شعامل؟ لاباس صباح. شنو الحوال؟ الحمد لله. جيناك عقاب عشيه اليوم. مرحبا بك في كل وقت. يعيشك. اغزر الجو، طقس محلاه، طقس ما نعرفش كيف قاعدين تراو، مي سي تلمون بو، البحر ورانا نسمه محلاها. سي فري تشوفوا فيه هيجه مرات نسمه سخونه برشا، خاطر اليوم من اصله نهار سخون. على كل حال شايف اليوم جيناك عقاب عشيه خاطر نحبوا نتعشى. مرحبا بك. تو سامبلومون. وانت وعدتنا باش تعمل لنا عشاء ديني وشونديل نتاع كوبل نتاع مراه تحب تطيب راجلها حويجه بنينه ومزيانه واكسترا اوردينير. دونك باش نتبعوا مع الشيف شويه نتبعوا باش نهار السبت كي تبداو في راحه تعرفوا شنو تطيبوا لرجالكم. وبالطبيعه ديما نقعدوا نرجعوا ونقولوا راهو كل قدير وقدروا. انتوما احرار شنو تحبوا تعملوا، باهي واحد يتعلم حاجه جديده ونعملوا إفور باش نعيشوا في سعادة. بخيتوها هكا ولا؟ ورومانسية. يلا ورينا المرأة شنو يلزمها تعمل باش تعمل ديني وشونديل لراجلها. اليوم ان شاء الله باش ناخذوا لي زانغريديون ضمن اللي عندنا نجموا احنا نغيروا فيهم راهو. كما قلت انت كل قدير وقدر. وانا تو استعملت كروفيت هذه، نجم نستعمل حوت، نجم نستعمل فيلي دي ماكرو، نجم تستعمل فيلي دي ساردين، نجم تستعمل فيلي دي ساردين. كل قدير وقدره سي فري. نجم تستعمل اللي تحب انت. نجم تستعمل لي زانغريديون ضمن الخضره هذه وتبدل كيما تحب انت. احنا تو اليوم انت ساعه شنو باش تطيب لنا ساعه في الديني وشونديل؟ عطينا لي روسيت الكل. اليوم ان شاء الله باش نعملوا سلاد تيد او فروي دو مير. سلاد تيد او فروي دو مير معناتها سخونه بارده. لي زانغريديون سخان ودي زانغريديون باردين. باش نعملوا مقارونه بلومه باللانغوست. باللانغوست نجموا نستعملوا كيف كل قدير وقدره. كل قدير وقدره. والديسير شنو؟ والديسير سلاد دو فروي بالنعناع والعسل. اوكي. دونك نمشيو احنا مع بعضنا نشوفوا المقادير ونثبتوا فيهم مليح ونعاودوا نرجعوا. سلطة غلال البحر، كالامار، جمبري، بصل، معدنوس، فلفل أحمر وأخضر مقصوص، سلطة خضراء،
فقاع، زيتون أكحل مقشر، ليمون، هريسة عربي، ثوم، ملح وفلفل أكحل وكمون. مقرونة بلومة باللونغوست، جراد البحر، كعبة لونغوست، صلصة طماطم، مقرونة بلومة، فلفل أكحل مع الملح والكمون والهريسة العربي والثوم والرند. دونك رجعنا باش نبداو بشويه بشويه مع بعضنا باش نسال الكل تفهم باش يجي عشاء بنين. تحشموناش راهو ديريو شوندي. اوكي يا سيدي نبداو اول حاجه بشويه زيت زيتونه. زيت زيتونه في التاوه في المقله. سلطه بزيت زيتونه. هذه سلطه اول حاجه باش نبداو بها. نعطيك شويه كالامار. هذا الكالامار مقصوص شويه. مقصوص دي رونديل فوالا. حطه هو في الزيت باش يقليه شويه في الزيت. فوالا نعطيك الكروفيت. فوالا الكروفيت كالامار وكروفيت كل قدير وقدره. وي يتقليو شويه في المقله. شويه فلفل اكحل. شويه ملح. فوالا شويه كمون. ديما نحب الكمون. ريحه مش نورمال خرجت كيما العاده. باش نعطيو شويه ثوم. شويه ثوم. ديما مع الفروي دو مير نحطو ثوم. يجي بنين برشا بالثوم. بالطبيعه كل واحد شنو يحب الكميه اللي يحب عليها. فما اللي يحب برشا ثوم فما شويه. المفيد هو ديما في كل الحالات بنين الثوم. هذا دون 3 مينوت 2 مينوت يطيب. في ساعه يطيبوا في ساعه يطيبوا ما يطلبوش برشا وقت. سينو يشيخوا من الماء ويوليو ما عادش يوليو يابسين. هكاك طابوا هما. سي طابوا. شويه بصل. اون بلوس الغاز نتاعهم قوي. زادوا البصل توا. تبعوا يا سي تبعوا كونسونطريفو. شويه بصل ونخليها تزيد يتقلى شويه البصل مع بعضه. نزيدوا شويه طماطم. نعطيني شويه طماطم. كعب يعني مخصوصه نصور كعبه طماطم في ذاك الكل مش برشا معناها. فوالا كعبه طماطم كبيره مزيانه كيفكم توما. شويه فلفل. فلفل اخضر وفلفل احمر. فوالا. واو هذه سلطه عالميه ظاهره. توا حصلنا على الكل كولور. الالوان ياسر مزيانه. والاحمر ديما مزيان. الاحمر انا نموت على اللون الاحمر نموت عليه. فوحوها بشويه. قارص معناتها قارص ليمون مغرفه. لا زوز مغارف بالطبيعه انتم حسب الكميه اللي باش تعملوها لانه هذه سلطه كبيره شويه معناها. نحطوا لها في الاخر شويه هريسه عربي. وي وابا ما نخليوهاش تطيب برشا. شويه شويه هكا معناها باش الهريسه ما تاثرش على المطعم نتاع الفرويد. اللي يحب يحطوا كل قدير وقدره. شامبينيون. واللي ما يحبوش اللي يحب يحط شامبينيون يحط. اللي ما يحبش انتوما شنو تحبوا. فما ناس ما تاكلوش الشامبينيون عندها حساسيه منه. فما ناس تاكل تنجم تحط. اللي يحب برسيل. واو جادوغ سا نموت على المعدنوس. فوالا. وباش نزيدوا نعطيوها كولور نعطيوها شويه زيتون مقشر. زيتون اكحل بي. فوالا زوز مغارف. هي منظرها هكاك مزيان وريحتها ما نحكي لكم. وتوا حضرت تدوخ. طابت وحضرت امورها في العنبر هكا هاو. دونك جوست توا باش يدرسيها كما يقولوا هما. دريساج نحطوا شويه سلطه خضراء. نحطوها من تحت. هذيك نتاع قداش من شخص انت عملتها؟ نتاع 5 من الناس. 5 من الناس. جوست توا باش يحطها في الصحن. فوالا سهله برشا. ورابيد على الاخر ونصورها. وسهله وفرشكه فري. اجا لنا ذوق البنه. والالوان حلوه نتاعها ممتعه للانظار. نعملوا لا ديكوراسيون. شويه سيترون. كل حاجه سامبل مش لازم. شويه برسيل معدنوس هكا. فوالا يعطيك الصحه شيف. فوالا هي سلطتنا سهله يلزمها شويه تحضير اما مش خساره في رجالنا يعني كي مره في قديه باش نعملوا عشاء مزيان ونحضروا لهم بالطريقه هذه. فوالا شنو اللي من بعد توا؟ اللي من بعد تويكا باش نعملوا مقارونه باللانغوست.
بدنا نوليو احنا توا نلموا وننظفوا عليه. ومن بعد نرجعوا لكم باش نشوفوا مع بعضنا المقارونه باللونغوست. رجعنا مازلنا في قليبيا تحديدا في مطعم المنصوره مع الشيف محمد اللي باش يعمل لنا توا المقرونه باللونغوست. شيف محمد اللي ما تقدرش تشري لونغوست ايش تعمل؟ اللي ما تقدرش تشري لانغوست تشري حوت، اي حوت ابيض. لازم ابيض. ابيض ماذا بيك حوت ابيض. قرنيط. اي نجم تستعمل اي نوع ولا فروي دمير. فروي دو مير. كالامار. هاك لي بتيت كروفيت. حوت. شفريتي. شفريت. نجم شفريت ساعات ما تغليش ياسر معناها بارابور في قليبيا ما تغليش برشا. شنيا؟ في قليبيا توصل حتى ل 2000 فرنك. بالحق؟ واو يجيو لقليبيا ما نشريو شفريت كميه مزيانه حطوها في الفريغو وكهو كل ما تستحقوا جبدوا منها حويجه. ها كيفاش؟ يعني نبداو من سيدي نشوفوا المكونات. عندنا المقارونه. صلصه. طماطم خضراء، طماط فريش مرحيه. اي رحيتها من بعد طيبتها شويه في الزيت. اي ما زدتها حتى شيء. كهو طماطم زيت هكا الملفحات لا شيء بعد باش نفوح. توا باش تفوح دونك جوست حضرت صلصه وكهو. حضرت صلصه كهو. اي بدي باش نسهلوا على الناس باش في ساعه يعملوا ويعملوا حاجه مزيانه. فهمتك. لان ما استعملناش تومات كونسونطري ولا تومات فريش. طماطم فريش. تومات فريش هكا هو. اي دونك نبداو نحطوا الزيت في العاده. زيت شويه زيت زيتونه. طرفه زيت زيتونه. ما نكثروش برشا على خاطر هناك فما زيت. ديجا فما زيت فما زيت في صوص طوماط دونك ما تكثروش برشا الزيت. نجيو اللانغوست نتاعنا مخصوصه ديجا قصيناها. حسيتوها فركتوها. فوالا وتشوف الفليشور بالبضيه اللحم نتاعها ابيض. اي باش يقليها شويه في الزيت. نقليوها في الزيت. ما تبقاش برشا طيب. في ساعة تيب زاده؟ في ساعة تيب. كيما الفروي دمير معناتها كيما الفروي دمير في ساعة تيب. انا هو الشيف الحوت اللي يطلب برشا تطيب بسم الله عليك. الحوت الكبير، الحوت الكبير. مغروق بواسون. اللي هو شنو طن مثلا؟ المناني باش تطيبه كامل. اي التن باش تطيبه كامل في الفوشه. يلزموا وقت كبير. يلزموا وقت. الحوت الصغير هكا ولا مخصوص شوية توماتيس ما يقعدش برشا يطيب. فما القرنيط يقعد يطيب برشا. قرنيط لاحظت عليه. قرنيط يقعد يطيب. لاحظت عليه وما عجبتنيش منه الحكايه، مش جميله منه معناها. يشد برشا وقت في التطيب. يشد برشا وقت في التطيب. حتى الثوم الشيف على لانغوست. شوية ثوم. تبدا على توا الروايح. وانا الحقيقه ما تعرفش يعانك كالعاده. شويه ملح لكحل كالعاده. اي شويه ملح شويه فلفل اكحل كمون ولا ليل. كمون ديما نحط شويه ما نحطش نكته ما ياثرش برشا ما يعطي نكهه خفيفه. كي تحط برشا كمون تفقد القوه نتاع الحوت ويمرر الكمون برشا يولي يعطي المطعم نتاع المراره. حط انا شويه وفي الاخر وكهو. اي دونك صوتها شويه. دونك توا اللونغوست قداش يشد وقت باش يطيب؟ باش يطيب 2 مينوت. 2 مينوت بالدنيا بكل. 2 مينوت البواله سخونه 2 مينوت. فوالا تويك تسمى طايب. اي سورتو يلزم البوال سخونه باش تنجم يطيب في الطماطم نتاعنا هذيك تشوف فيها تومات فريش. حط صوص طوماط فريش. واو كالعاده الريحه ما نحكي لكم ما نحكي لكم شيف محمد تبارك الله عليك. الماكله نتاعك عجبتنا برشا عرفت بالحق. خفيفه بالحق خفيفه برشا بنينه برشا وما تطلبش وقت. ما تطلبش وقت. هو سي فغي توا احنا نسي هكا عندنا شويه بخل مي كمام شويه توسع بال مره في قداش كي وحده باش توسع بالها على حاجه بنينه تطلع ريزولتها مزيانه فماش ما يقلق يعني. دونك توي كي التوانسه يحبوا كروشه ويحبوا الترتيب. المقرونه اللي هي ديجا مصموطه يعني عملتها الدنتي هكا ولا باش هي خاطر باش تزيد ديجا نجيو نحطوا قد اللي حشدنا. فوالا حطوا الكميه اللي انتم حاجتكم بها ونحن حاجتنا اليوم قد الصوص كميه لشخصين هكا ولا بما انه كوبل. هذه 4 هذيك 4 شكون باش يستدعي وعد احنا تفاهمنا. خلينا شويه للصغيرات. لشخصين ليه الصغار اليوم ياكلوا حاجه اخرى. دونك ناكلوا بالكدا ملا ان شاء الله تعجبكم وتاكلوا معنا بالكدا. يعيشك. فوالا سي تري سامبل. كهو قوليش طاب سيد. طاب كهو مش تحط لها حاجه اخرى؟ تحط لها شويه هريسه عربي. اي باش تزيد تبنن. كل واحد قال شي يحب الهريسه عربي.
كل واحد والتحرحيره نتاعو. تحرحيره. جلجل تحب نزيدوا الهريسه؟ نعرفك تحبها، ما نعرفك تموت على هريسه، تحب نزيد شويه؟ وريقه رند. ماكش ذوق. حط ورقه رند. والمقارونه بتاعنا حاضره. والمقارونه حاضرت. قعدت كان توا باش يورينا كيفاش يحطها في الصحن. كمون بتاع. نكته كمون. مش برشا. لمسات الشيف الاخيره. فوالا نتيتا كمون، وبعد الدريساج اللي هو يجي في الصحن بتاع التقديم. فوالا نعملوا هكاكا. يا با بلو فاسيل كو سا. هذه تو نتاع 4 بيرسون. نتاع 2 بيرسون 4 بيرسون. هذه نصورها نتاع 2 عندهم شاهيه. 2 بيرسون عندهم شاهيه بالطبيعه مع الجو. انت قلت نتاع واحد برك فوليه. معناتها هذه فولي ليه هو وحده، عرفت؟ نزينوها بشويه رند، شويه رند، شويه زعتر. ديجا فيها ورقه الرند اللي طابت معاها ومن توم مزينتها. وهما عندهم رند اخضر فريشك من جنينه خاطر. حلو يعطيك الصحه شيف. هي المقرونه باللونجوز اللي ما ينجمش ياخذ لونجوز، ينجم ياخذ اي حوت، ما على شرط يكون حوت ابيض. وننتقل الى المرحله الاخيره اللي هي سلاد فروي. سهله زاده مش صعيبه برشا. دونك كالعاده نهزوا هذا مشاف ونجيبوا المقادير نتاع سلطه الفواكه. ورجعنا شيف، رجعنا للديسير. دونك اليوم باش نعملوا سلاد فروي، سلطه نتاع غلال مفوحه بالنعناع باش نعطيو الفريشور. هذه حاجه جديده، نعطيو الفريشور. حاجه فريشكا ديما النعناع يعطي موجود. هو اما خير باش تفوح سلاد فروي باغ اكزومبل نعناع شيخ ولا الفري؟ ديما الاحسن حاجه هو الفري خير هكا ولا ديما في كل شيء، حتى في النعناع وحتى في التاي. اي ديما حاجه النعناع الفريش خير بيان ديما الفريش خير. دونك احنا باش نستعملوا كالعاده اللي عندنا اي نوع نتاع غله عندنا موجوده في السيزون نستعملوها. دونك عندنا التمر، الانزاز، التفاح والعنب. وهذوما الديكوراسيون. فوالا. بون انا زدت باش نستعمل كولي دو فريز. شنو هي؟ كولي دو فريز مرحي. وطيب في السيرو، ولا فريز ولا سيرو نتاع رمان. ترحيو الفريز. تاخذوا الماء نتاعو تصفيوه ويزيدوا يطيبوه على الغاز هكا باش يولي سيرو. هكا حطوا شويه سكر معناتها زيد الماء نتاع الفريز تزيدوا شويه سكر، يلزموا يتصفى مليح وتحطوا على الغاز حتى لين يعقد هكا ولا باش تزيدوه من بعد. وما نزيدوا حتى شيء، حتى تخليها هكاك. والا نرحيو الفريز، نجم نرحيو الفريز وقت الفريز ونعملوا به نعاونوا به. هذا عسل. عسل عسل. عندنا العنب كما قلنا، وتوكي باش نبداو نحضروا في السلاد فروي. دونك ناخذوا شويه من كل حاجه شويه. هذا شويه عنب، شويه تفاح، انزاز. هذاك التفاح، هذا بطيخ. بطيخ. الانزاز والتفاح يصفروا نعملوا شويه قارص باش ما يكحلوش، ما يقعدوا شادين الالوان الطبيعيه نتاعهم. شويه قارص. هذا التفاح. لا التفاح فوالا. والدقله اللي هي تحلي، معناتها كي تحط دقله الفوميو واحد ينقص في السكر هكا ولا ما تعمل شيء دقله. لا ما هي بتاعتها تحلي. احنا مش نحطوا سكر هذه. ما فماش سكر، جبله هو شويه عسل والسيروم تاع الفريز اللي قلنا عليه. شويه تمر، حطوا شويه عسل والسيروم تاع الفريز بيان سور يتخلطوا مع بعضهم. فريز رمان اللي فما يا فريز يا رمان، حتى الرمان ومعجون رمان يا بابا بنين مش نورمال. السيروم تاع فريز محليه اللون. انا اول مره نسخيبه وشروبه. سيرو دو فريز والنعناع في اخر حاجه. فوالا. برشا نحط نعناع ومن بعد تخلط بيان سور. بعد تخلط خلطوا بالكدا سورتو خاطر فما العسل يحب له مده باش وقت اورانج نزيدوه جو دورانج، شويه جو دورانج. وي الغله اللي عندك. تعرف انا نعمل سلاد فروي تلقاني نحط معناتها
البرقدين خاطر تحسوا النكهه اللي فيه كيما نكهه القارص أي، بنينه برشا عرفتها. تبنت. وساعات حتى اليوم حطينا العنب العنب يعطي القروسيه زاد. يعطي زاده كيما البرقدين. لا فماش اسهل من هكا. سهله اللي يحب ينوع خاطر السلاد دو فروي نعملوها ديما اما مش كيما نوع هذا الحق. كلها عندي سمعني فوالا شويه زنباعه فوالا على الكولور. الزنباع وين يتباع؟ فوالا هذا هو. هذه هي بلوتو سلاد فروي نتاعنا. وهكا نكونوا كملنا كل شيء وما قعد كان باش نقعدوا على الطاوله نذوقوا ونقول لكم ينسى البنه اللي باش نكتشفها انا من بعد. هذه حاجه انا متاكده لانه عندي ثقه في مطعم المنصوره وعندي ثقه زاده في الشيف محمد اللي ماكلته ما حصلتش. نتقابلوا على الطاوله من بعد. حضر العشاء نتاعنا. عسلامة سي كريم. عسلامة مرحبا. تري بيان. لاباس عليك؟ الحمد لله. تعبناكم اليوم؟ با دو تو، سي ان بليزير. ان شاء الله كنا خفيف ظل عليكم. دو ناتور انت خفيفة تبارك الله. عايشك. احنا تو قاعدين نصوروا في ريستورون ان شاء الله ما قلقناش كليوناتك خاطر طلبنا منهم السيلونس الناس الكل. داكور. سامحونا سا فا با ديوغي معناتها حكايه ربع ساعه ترجعوا كيما كنتوا. ان توكا حبيت نسالك دو كيستيون اللي انا نحسهم ونعتبرهم مهمين برشا. كيفاش انت معناتها تشوف مستقبل قليبيا؟ خاطر اللي شفناه احنا وحسيناه انه شويه هكا توريزم راقده ومطاعم مزيانه وحلوه برشا. ما نعرفش علاش في الوقت هذا تلقاهم ما فماش برشا معناتها حرفاء. علاش؟ شنو السبب؟ في الوقت هذا في قليبيا D'abord, l'activité في قليبيا c'est une activité saisonnière. معناتها تتحرك principalement في les 4 mois نتاع الصيف à partir de juin حتى سبتمبر. ويجي شتاء تصير une période creuse. C'est tout à fait normal خاطر تعرف le tourisme qu'on a في تونس c'est un tourisme axé sur la masse principalement. Mais Inch'Allah, donc on essaie de changer cette image avec l'idée des jeunes promoteurs. On s'estime heureux dans le restaurant. Notre principale clientèle, c'est une clientèle tunisienne. Même en cas de conjoncture, on vit toujours. Inch'Allah qu'on reste toujours comme ça. Donc, هذه بنينة برشا. صح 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 صح. وين التلمون اللي هي بيك ما نجمش نقول لكم اللي راهي بنينة برشا يعني. صح ça fait plaisir. احنا تفاهمنا مع شيف باش عمل لنا ديني وشانديل. اي. يعني لي ريسيت هذوما متوجهين بيان سور للنساء الكل ولا العباد الكل مي سبيسيالمون الديني وشانديل المراه اليوم السبت والعباد تحب تبدا مرتاحه اون كوبل تحب تقعد مرتاحه تحب تعمل جو الرجال ما يسالش نوسعوا بالنا نطيبوا لهم حويجه مزيانه كما قلنا قبيله كل قدير وقدره راهو مش لازم لونغوست وحاجات كل مرة شنو تنجم تعمل وكل عبد وامكانياته سا سي سور. حبيت نسالك سي كريم انت كمستثمر شنو لي بروجي نتاعك في نطاق انك تنجح هالبلاد وتعرف اكثر بمدينه قليبيا؟ انت كجان شنو برامجك في المستقبل 5 سنين التالي؟ كيفاش تشوف مطعم المنصوره؟ سامحني قدام. وي فهمتك. سي سامبل كيما اي محل انديبوندون ريستورون انديبوندون دون لو موند ديما لا برينسيبال شوز سي لو ريستورون لا كارت اللي هو متواجدين فيه توا اللي هو هذا. وباراليلمون في اي ريستورون لا كارت تلقى ان كوان ابار سكون ابيل ان لانج. Donc, femme des clients qui s'intéressent. Femme des clients qui s'intéressent, je dis à la carte. Donc, ici, qui m'a dîner, quel que soit le soir ou quel que soit pendant la journée, j'aime à la carte. Comme d'autres, je uniquement un verre. Donc, c'est le restaurant à la carte qui kiffe la terrasse, l'extérieur et tout.
كوم عندك لو بيسترو لاونج اللي هو صورت فيه قبيله. qui est vraiment agréable aussi. Exactement. Surtout décoration, c'est un thème tout à fait, c'est un bateau fixe, mais très original. Un bateau fixe, oui. Et convivial. C'est le mot, oui. Tout à fait. Donc, on a deux thèmes différents, d'où tu as le choix même pour le client. Mais je projette autrement. Tu as un restaurant pareil, نرسو une chose. Tout client ou صحابي يجوا هنا يقولوا لي كريم قليبة ساغرال. Il n'y a pas mieux, sincèrement. Kratay possède une potentialité unique en son genre. À côté, ressources, le sable blanc fin, les rochers, la couleur de la mer et tout. L'INEX, l'hébergement. Tawa, la tendance dans le monde, c'est quoi? On met l'accent de plus en plus sur le boutique hôtel, ce qu'on appelle boutique hôtel. C'est une sorte de maison de charme. Donc dotée de 10 ou 28 de luxe. D'où le client qui dit il y a vraiment le tout dans le sens. أنا نجم نتعشى ونروح أنا وعائلتي نبات. باقي عند كريم. Tout à fait. Rien ne se perd. Rien ne se perd. حتى شيء ما يخرج من الريستوران منصورة. Donc أنا ce que je pense إن شاء الله bien sûr هذا الكل معناتها يتم بالسهولات المعنية كيما لو ان تي تي par exemple كيما البلدية كيما دي بي ام et compagnie. Bref, donc اللي انا ناوي باش نعملوا ان شاء الله très prochainement باش يكون R+2 donc rez-de-chaussée اللي هو هذا plus 2 niveaux كيما les hôtels اللي هما dans les environs كيما les hôtels juste à côté. R+2 ça va être vue magique. Waouh. Donc بالي شفت la vue elle est vraiment incontournable. هذا خنجي نجري. كما قلت لك هذا الشيء معناتها الكل يتم بالصولات المعنيه هذه. المشكله ديما في الرخص. malheureusement. Mais نتصور توا انت كي باش تبني كي باش تبني معناتها R+2. Donc rez-de-chaussée plus 2 étages. باهي. كل étage قداش باش تخدم فيه؟ Comme معناتها en termes d'employés. Voilà. Bon, actuellement, في الباس saison, j'ai 15 employés fixes. Festif, j'ai 120 employés. 120. C'est quand même l'industrie. أي يا وزارة الفلاحة يا بلدية فما 120 بطال باش يخدموا. وزارة السياحة زاد. وزارة السياحة. مش فلاحة. الفلاحة قلت لا سيء. فما 120 واحد باش يخدموا، فما 120 دار باش تتحل. بجاه ربي بجاه ربي سهلوا للعباد، سهلوا. Donc, Inch'Allah, avec le projet HED, il y aura certainement beaucoup plus. Je ne sais pas exactement قداش, mais il y aura certainement beaucoup plus. Inch'Allah, Inch'Allah, Rabbi يوفقكم. وربي معكم. بربي سامحني, juste, je rajoute quelque chose. حبيت نقول لك هالنوعية نتاع البوتيك اوتيل هذا نوعية unique en son genre. Dans quel sens? معناتها باش نستعمل des moyens كيما تبع l'écotourisme. Dans le sens les panneaux photovoltaïques, l'énergie renouvelable. Ça va être un tourisme vert. Où l'État au fleur à l'échelle nationale et internationale, c'est quoi le terme? C'est vital, allez. أكثر حاجة دارجة تو. Il n'y a pas mieux. الاتجاه نتاع العالم أجمع في وباش نكون من أول الناس وقريبة كمان مش تونس. جيت في البينانسول معناتها في النور إست دو كابون معناتها جيت بعيدة 120 كيلومتر. فهمت؟ مي الامتيازات نتاعها سون اكسبسيونيل فريمون. هذه حاجه احنا حسيناها وشفناها وعشناها وريناها. انا قلت لك كيف جيت الجمعه اللي فاتت حسيت برشا شغم وبرشا سحر. بلاد جميله مزيانه برشا وعبادها وعبادها حلوين برشا. وذي حكيت عليه برشا مرات وشفته وعشته. بسم الله عليك ماتر. على خاطر انا عندي برشا صحابي قليبيه معناتها نحسهم اسختها ماما يولي عندهم مونك كي ما يجيوش لقليبيا اعصابهم تتوتر ويوليو عباد اخرين يلزمهم يجيو يعملوا كور حتى نتاع ويكاند ويرجعوا عباد معناتها. اسمع كي الحوته من ماس اكزاكتومون لا ميم شوز. كيليبر كي يجوني تحسهم يلقاو ليكيليبر نتاعهم. وقعدت حتى معناتها ليكيب اللي معايا نحكي لهم شوقتهم كلهم باش يجيو وباش يشوفوا ونتصور كلهم النكته اللي صارت. احنا كي جينا باش نعملوا ريبيراج هوني البارح فعوف هما دخلوا يصوروا ولا يتصوروا. اكزاكتومون دايوغ قلت نفس الحكايه قلت جاي باش يصوروا ويتصوروا. سيتي لو كا. يعطيك الصحه. ايدي المقرونه باللونغوست
tout à fait. هذه سبيسياليتي دو لا ميزون. شيف. عايش كوس ميرسي. سبيسياليتي نتاع الريستورون هذه. هاني باش نذوق مقرونه باللونغوست. نذوق معك. ونقول لكم بيان سور. ميرسي. شنو تحب نقول لكم؟ فريمون سي ديليسيو. فيروز سي ديليسيو. ويني فيروز؟ بنينه بنينه روعه والله يعطيه الصحه الشيف. قلت لي قبيله اللي هو عمل ستاج في باريس في فرنسا pendant 3 mois عند بول بوكوس. بول بوكوس L'une اللي des هو meilleures écoles au monde. في C'est l'un des plus grands chefs au monde aussi. تبارك الله عليه. أي. وبعد مشي عمل ستاج في المغرب ونحن نعرفوا خدم في المغرب. خدم في المغرب الجاسترونومي غاديكا روعه المغربيه معروفه انترناسيونال. C'est vrai, c'est vrai. كريم كيفاش ترى مستقبل دون 5 ans ان شاء الله نقولوا احنا باش معناتها سيفري احنا متفائلين مي دون 5 ans باش ما نقولوش العام الجاي كيفاش ترى مستقبل قليبيا في التوريزم؟ C'est simple. أنا الميموار دو فان دو نتاعي عملت على ليكوتوريزم قليبيا. على التوريزم فير في قليبيا. عندنا دي امتيازات اونيك معناتها اون سان جونغ في قليبيا اللي هما سي سامبل. الكولور نتاع الماء هي كولور لامبيد توركواز ما تلقاهاش سي با لي كاريب مي سي قليبيا. واو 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 والله قلتها والله. En plus c'est étendu معناتها مش une plage, une petite plage, là, c'est grand, c'est étendu. وتتميز الجهه نتاعنا مع تقليبيا والكابون en général يتميز بال عندك par exemple une plage sablonneuse وكم عندك une plage rocheuse sur كيما الهواريه par exemple الفلاز. هذا بالنسبه لي ce sont des potentialités de ressources incontournables في تونس. نجموا فريمون نستغلوهم دي مانيير معناتها كيما يقولوا ايكيتابل معناتها تعمل جونغ باغ اكزومبل دي كيما في المالديف باغ اكزومبل ايماجيني المالديف سي اون ايل اللي يعمل لك دي بنغالو ويعمل لك دي شامبر دي سويت لي بيي دون لو دون لو سونس اللي سور دي بيلوتي فهمت سسبوندو. علاش لا نقول في قليبيا من معناتها on développe pas ce genre de tourisme de luxe خاطر هذا اش ناقصنا هنا في تونس. لازم نعمل معناتها قفزه نوعيه عليه اون ريفوليسيون في السيكتور توريستيك باش هو معناتها كون درين باش نجيبوا اون كليونتيل اللي هي جوست اكوتي تبارك الله معناتها ايطاليا اللي كيما قلت لك سي 70 كيلومتر ديسي اللي هي معناتها قد تجير علينا 70 كيلومتر. علاش لا ما نجيبوش اون كليونتيل دو كاليتي اللي يجيو بور فوار ان توريزم ديفيرون وكما قلت لك اونيك ان شاء الله معناتها لا جينيراسيون فيتور وان شاء الله بيان سور افيك لي ديريجون دي مينيستير ولا دي سيكتور اللي يعاونوا بيان سور السياحه باش يخلق لك انفيرونمون بلوز موان سان ويسهل لك باش انت تو ديفلوب اي سورتو جو تيان بون باش خاطر بالنسبه ليا سانسيرمون انا جو كونسيدير لا ريستوراسيون دو جور سي اون سيونس. قبل سي فري حسره الناس الكل عندها لي مويان تحل لك كان اوتيل ولا ريستورون ولا يصير باغ اكزومبل كيفاش يقول لك تاخذ الغوليف على الوالد ولا على اللي هو توا سا شونجي. انا بالنسبه لي باش حل ريستورون لازم يكون عنده اون ليسونس في السيكتور توريستيك ويكون ابروفي زاد ويكون عامل باغ اكزومبل نيفو او كيما الميتريز ولا كيما دو اس اس. كيما معاك انت باغ اكزومبل ما اكتفيتش انك تاخذها وراثه على ابوك مي طورتها بقرايتك بثقافتك سي اون باسيون راهو جوستومون سي اون باسيون هذا باش غرام هذايا هو انت ورثت الغرام نتاع ابوك وطورته بالقرايه وبالثقافه وبكل شيء. سا سي تري امبورطون. ان شاء الله كي هكا كي شونج دون لو بون سونس هالسيكتور هذا ان شاء الله اون اسبير توس. هذا الكل الوجه لتونس بيان سور سي سور هذه حاجه اكيده. انا دو ما باغ نقول لك سي كريم انا كانسانه كريم تو دابور يعيشك ككوثر بالحاج شفت برشا وريت برشا معناتها مشينا لبرشا اماكن في تونس زرنا برشا اماكن في تونس المكان اللي شفته عندك توا من اروع ما رأت عيوني. وانا قلتها في حلقه سابقه وقت جيت وقفت غادي ورافك في الغوش وفي الموجه وفك القاعده الحلوه ومزيانه ودوما خلت نلقى كوبل عامل جو قاعدين يفطروا تحس ما فهمتش. قلت لهم دايوخ في حلقات سابقه اصدق المشاعر لا توصف
ما تحس في سونساسيون تاع جمال اللي تاثر عليك، حتى نحس قلبي باش يخرج بالشيء اللي انا ريته. حاجات حلوه وبرشا مزيانه، وقليبيا كلها حلوه بخضارها. تحسها بلاد مفرهده، ما فماش برشا عباد، ما فماش برشا ناس هكا كعباد عايشين مع بعضهم، ما فماش برشا معناتها سيركيلاسيون. يعني اللي يجي لهوني يتمتع طبيعه وجمال وهدوء، ينحي ستريس وينحي برشا تعب. نرجعوا انا ككوثر بالحاج وعجبت ياسر بالمكان نتاعك، عجبني برشا وبالحق قولها وانا على ديني. نشجع اي تونسي انه يجي لقليبيا ويجي الاماكن يزورها، وتحديدا لمطعم المنصوره. والريبيوتاسيون نتاعكم في تونس حاجه اكسيلونت، خليت العباد تحكي، هذا هو اللي شجعنا. انا واحده من الناس باش هزيت كرهبتي وجيت. يعطيك الصحة، صافي بليزير كي جيتنا لينا احنا سانسيرمون. يعيشك كريم. باش نذوق هذايا السيغو، عجبني برشا الفكره نتاع السيغو بالفريس. كما قلت الموقع يسكت الصغير هذا. انا طول عمري هنا وجامي نخرج. سي فغي، انت حتى بيروك عامل الفوق، وما نتصوركش مثل رجال الاعمال اللي باش تنقص تمشي للعاصمه. عندك اكتفاء ذاتي معناتها بالشيء اللي انت قاعده تشوف فيه. سي تري امبورطون خاطر لي جون اللي في عمرك بقرايتك ومعناتها بالامكانيات نتاعك يعمل هكا طاف يمشي، ما نعرفش انا يحل بروجي في طنبق العاصمه. الوغ العاصمه ماهيش ناقصه يعني، فهمت؟ كل شيء موجود وكل شيء مريق الغادي. الديسير سي تري ديليسيو. صح. كالعاده باس لو بونجور شيف محمد. قولوا شيف محمد اللي طيب لنا. فوالا قول له ميرسي وبارك الله فيك، سيتي تيلمون ديليسيو. سي كريم ميرسي. ميرسي ا توا. ان شاء الله على بروشين مازال تعمل ان شاء الله نعمل دوتر ايميسيون ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله، وربي يفضلك وربي يخليك على الاستقبال الحلو وعلى فرحتك بينا. وكما انت مرحب، احنا مرحب بينا في قليبيا. هذا سان دوفوار انا نسميه. يعيشك عايشك انت زاده مرحب بك في تونس خويا. مرحبا بك بحذانا في اي وقت وكل وقت. تونسنا تي في راهي تلم الناس الكل، ومرحبا بك وبالقليبيه الكل. عايشك ربي يفضلك. يعيشك. ميرسي. وانتم زاده ربي يفضلكم وربي يخليكم ومرحبا بكم. كنتوا معنا في ذوق تحصل على قناه تونسنا تي في. كانت معكم اختكم وصاحبتكم وبنتكم كوثر بالحاج. ما تنساوش اذا كان عندكم ريستورون، اذا كان عندكم نزل تحبوا تعملوا له اشهار، نحن هنا بكامل الفريق المصاحب معايا باش نجي ونحقوا لكم الحكايه هذيا، نعرفوا بالمكان وبالمدينه، ونعرفوا كذلك بالاكل نتاعكم الطيب والمزيان. ما بقى لي كان باش نقول لكم ربي يفضلكم ربي يخليكم. سيت فواسي باش نقول لكم تصبحوا على خير. من قبل باش نقول لكم راهو الرقم اللي لازمكم تتصلوا به جلجليها. ميرسي اللي فكرتني، راهو 28 500 641 28 500 641. اتصلوا في كل وقت، تلقاو شخص اسمه صادق دايوغ هو اللي يستقبلكم وينسق معكم. ما بقى لي كان باش نقول لكم باي باي على بروشين، وابتسموا انها تونسنا. باي باي.